السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم جيتكم بواحد المحل هوته ديال الثلاجات والتلفازات بمناسبة العيد الكبير. غادي نوريكم العنوان هو الاول، عنوان كيوسكات، شارع ديال طارق، قهوة ديال السفير معروفة كاينه هنا في الشارع. كتدخلوا هنايا، هذا هو المحل، يعني ما كدوروا لها هكا، كاين ال pharmacien في الشوكة وكيوسكات مقابلين معاهم، وهذا هو المحل. دابا غادي ندخلوا باش تشوفوا الاثمنه. هاد الثلاجات يعني قياس اللي بغيتو، الحجم اللي بغيتو، كاينين الكبار كاينين الصغار. هذه بشحال خويا؟ هذه 2500 درهم، يعني 50000 ريال. وهذه 2900 درهم. هانتوما يعني ثلاجات ناضية وزوينين. وهذه تبارك الله كبيرة، الحجم كبير. هذه بشحال؟ 3600. هذه 3600 درهم. راه تبردوا في هذا العيد الكبير ان شاء الله، الله يجيبوا بالصحة والسلامة. هذه تبارك الله كبيرة، 6800 درهم. يعني الفريغو ممكن يهز لكم حولي، والله العظيم كبيرة تبارك الله. هانتوما كيف ما شفتوا. ما شاء الله، شوفوا الثلاجة تبارك الله شحال كبيرة وواسعة من الداخل. هذه 4900، 4900 درهم. شوفوا تبارك الله الكبر قداش، راه كبارين، راه التليفون ما كيبينش مزيان. وهاد مول الحانوت راه كنتقداو من عنده حنايا، يعني عنده اثمنه مناسبة. وهذه خويا هذه 7400 درهم، inox. هذه LG، LG. هانتوما كيف ما شفتوا LG، هذه ماشي LG، ها LG فيها المزون كبيرة عريضة، يعني اللي كيبغي الثلاجة كبيرة وعريضه زوينة هذه تبارك الله. هذه سامسونج، شحال اخويا سامسونج؟ 7500. هذه 7500 درهم. ممكنين الثلاجات هنا في متناول الجميع. شحال اخويا الفران؟ هذاك 1100 درهم، فيه 70 لتر. 1100 درهم، 70 لتر. هادي حتى هما خديت فيه الشوايه، فيه كلشي، حتى انا خديت منه، فيه الفرفاره، فيه البوله، والطياب ديالو زوين، حتى هو خديت من عنده الفران. يعني فرارم، عجانات، ديال بانيني. هز الفوق شوف هذيك ديال بانيني حتى هي زوينة، حتى هي فيها الشوايه. جبنا لكم ال hachoir الوحش 400 درهم، كيف ما شفت 5500 واط. يعني كلشي كيقلب على هاد ال hachoir الوحش، اللي بغيتوها كاين هنا في هاد المحل. الناس اللي كيقلبوا على castri مزيان 1050 درهم، هنا 900 درهم. هذا حتى هو 900 درهم، 4 ديال الكوانن. هادو قلت لك كلهم 150 درهم. هادو 150 درهم. جميع الموديلات، جميع الموديلات 150 درهم. بقارش ديال الضو مورينكس. بالنسبة للعصاره كاملة 300 درهم. العصارات كاملين اللي عندهم في المحل، عزلوا اللي بغيتو 300 درهم. هادو les aspirateurs 800، 1000، 1100 على حسب الماركة. يعني aspirateur اللي بغيتو كاينه هنا في المحل. محل فيه بزاف تبارك الله ديال السلعة. داك زاج هذا تبارك الله castri، الناس اللي عندهم الرخام noir، هذا ديال الزاج 1000 قلتي لي و100 درهم. والله الا ثمن مناسب. ثمن مناسب وزوين بزاف هذا، نتوما كتشوفوا على عينيكم. وهذا؟ 1050 درهم. هذا 1050 درهم. وهذا ديال خمسة الكوانن؟ هذاك 1500، فيه système sécurité. Système sécurité، يعني الدراري الصغار راه ما يشعلوهمش، الا ما شعلتو نتوما ووركتو ما يشعلش. دابا هادي بشحال؟ 2800 درهم، 7 كيلو، فيها 50 في ال garantie في الموتور. تبارك الله ما شاء الله، زوينين هادو. هادو راه واقيلا ملي كيكونوا خدامين يمكن لك كتحلهم. هما هاد الماركه هي هادي. كاين وراك عاوتاني. تبارك الله، كيبداو قلتي لي من 2000؟ 7 كيلو تبدا من 2800 درهم. 2800 درهم، يعني تجيو تخيروا هنا في les machines. فرارن، ماكينة ديال الصابون، اثمنه مناسبه. ثلاجات، يعني الثلاجات القياس اللي بغيتو، اللي عندهم فريكو لتحت ديال المجوره، هذا حتى هو زوين. déjà كانت عندي بحال هادي زوينه. كاينين الناس اللي كيبغيو الفريكو بوحدو ديال المجوره. تبارك الله شحال كبارين وزوينين. فراران اللي كيتمونطاو. شحال خويا التلفازات؟ التلفازات على حساب les pouces. بالنسبة للعبار ديال ال 40 كيبدا من 2100 درهم. 2100 درهم. كتكون smart، فيها الويفي، فيها كلشي. وال 43 43 كتبدا من 2300. 2300 درهم. كبار. كبارين. كبار كيبداو من 4200 درهم. هادو كبارين تبارك الله. سامسونج. Air fryer كيبداو من 700 درهم ل 1000 درهم. هادو ديال الماعن ابتداء من 2700 درهم. الثلاث ديال الماعن. ما جيتو للمحل راه كلشي فيه اللي بغيتوها كاينه في المحل، اي حاجة اي حاجة، وعندهم اثمنه مناسبة. Moulinex، كلشي كلشي كاين، micro-ondes كاين، فرينات صغار كاين، aspirateur كاين، كلشي، cuisinière، cuisinière ديال inox. هذا باش ماكينة الصابون، هاد الماكينة الصابون 1800 درهم، ابتداء من 1800 درهم. والله الا déjà شرينا اكثر من هاد الثمن. هادو نيت ماشي من هنا. دابا غادي ندوزو لكم ال pack، pack بمناسبة العيد الكبير ان شاء الله. دابا غادي ندوزو لكم ال pack الهميزه ديال هاد الفيديو. ثلاجه، ثلاجه كبيرة تبارك الله. انتوما كيف ما شفتوا كبيرة وعريضه تبارك الله. Inox ماشي بلاستيك، هيا inox. يعني ال pack فيه 4 ديال البياسات بمليون، 10000 درهم. ثلاجه كبيرة inox، فيها ديال بانيني، كرانيت ديال الشوايه، وفيه ماكينة ديال الصابون، وفيه تلفازه، تلفازه 32، وهاد التلفازه ويفي. يعني pack ب10000 درهم مناسبة العيد الكبير ان شاء الله.